حباب، معكم رمزي راير كما العادة. مرحبا بكم في العدد السادس من سلسلة مخلوقات غريبة، وفي هذا العدد جبت لكم واحد الوليه، شوفوا معايا. ايه الحباب، قبل ما نبدا la vidéo ما تنساش abonner في ال compte انستغرام officiel تاعي، دوك يخرج لكم هنا تحت. اذا عندك اي استفسار، اي حاجة حابب تبعثها، ارسلها في compte انستغرام. ونصيحة من عندي، اللي راه عندها كاش راجل يبغيها غير تشد فيه وما تطيقوش، parce que منا وجاي ما راناش عارفين اش غادي يصرى. شوفونا متولفين. شنو هي؟ فركسونا الغيرين. حول امك مع صباح ربي. واللي تحيرني فيهم المخنثين، ايوا يتخنثوا ويزيدوا يبينوا رواحهم، سما عندهم ثقة في النفس كبيرة. قالوا لا شاد الحياة. خليني نهضر عاقل، خليني نهضر. والحاجة اللي تحير فيهم المخنثين، ايوا يتخنثوا ويديروا عملية تجميل ومكياج وذوك صوالح ويولوا يناقروا الشيرات في الزين. سي محمد. الرحمة واللي فترة اخرى راني لو كان نزيد نسمع كلمة هذه راني نرفع الزلزال. ايه يا لالا، راكي تشوفي في الانوثة. واكدوا لي على ديك المشية، les mannequins، les vrais mannequins يقعدوا قريب 6 mois غير باش يتعلموا هذه المشية. رشيد غازي. هذه من يدوخني هذا الانسان هذا. المهم الاحباب، نقول لكم الله يجيب الخير. وثاني كاين حاجة، مازال كاين الرجال ونساء في بلادنا، ومازال كاين ولاد الفاميله وبنات الفاميله. الاحباب، قبل ما نكمل la vidéo كاين message من عند اخت صديقه في الصفحة، بعث لي une question وحبت نريبونديها عليها. سلام رمزي، راني باغي تجاوب على هذا السؤال في ال page تاعك. هل الانسان الذي تركك بالرغم من انه مخطئ ولم يسال عنك، هل يحق لك ان تنساه ام لا؟ ايوا اختي، نقول لك انا بالنسبة لي، parce que نجاوبك بالنسبة لي، انا واحد انساني هو مخسر معايا، نقول له طريقه السد اللي تدي ما ترد، parce que ما يهمنيش، انا ما خسرتش معاه، هو خسر، ربي يسهل عليك. ايوا الاحباب، لحقنا الله في انتهى الفيديو، وما تنساوش اذا عجبك la vidéo دير j'aime و partager، والاهم ديروا لنا j'aime في la page فيسبوك و abonner تاني la chaîne يوتيوب. وكيما العادة هذيك هي، انا نقول لكم يعيطوا لي سبيطار. سلام. ايه spécial dédicace. Millionnaire depuis longtemps. Ce soir je dors pas sur le divan. Ma colombienne a perdu sang. Son père s'est fait tuer devant. ايه الحباب، ما تنساوش كليكونا على abonner، ولا كو حابين تشوفوا les vidéos الاخرين اكليكو هنا.